مساء الخير والله يسعد كل أوقاتكم. أنا اليوم رح أعمل كباب هندي بالزبادي عوض ما أعمله بالطماطم. جربوه، طعمته كتير طيبة، ونحن بنعملها كتير هاي الأكلة بالشتوية. أنا عندي هون كيلو لحمة من دارة دورين على الماكينة، وعندي كم يعني قدر نص راس توم واثنين فلفل رومي وبصلتين. راح احطهم على المفرمة ونعمهم مليح كويس ليصيروا ناعمات مثل يعني مثل اللحمة، مشان اعركهم مع بعضهم. هي أكلة طيبة كتير عن جد، يعني جربوها، وجنبها رز بشعيرية كتير طيبة يعني. هون هلأ أنا رح أديرهم وحطهم فوق بعد ما أنا درتهم ونعموا معي رح أحطهم فوق اللحمة وأعركهم مع بعض. حط عليهم نص معلقة ملح تبعية طعام ومعلقة فلفل أسود صغيرة، وبعركهم كويس لي يصيروا كتير ناعمين تحت ايدي. وبصبعهم هيك بايدي هيك بقسمهم مثل الكفتة، وبحطهم بالفرن على درجة حرارة 180 درجة شي ربع ساعة بس. بحط لهم معلقتين سمنة على وجه اللحمة مشان تعطيها نكهة، وبتطلع كتير طيبة. هلأ راح اخدها على الفرن وحطها بالفرن. انا حامية الفرن قبل بشي 10 دقايق، راح احطها بالفرن. هلأ رح نعمل الصوص تبعيت اللي هي. انا عندي نفس الكبة اللي عملت عليها الخضرة، رح احط فيها معلقتين طحينة وسنين 3 توم ورشة ملح، يعني قدر ربع نص معلقة ملح ورشة فلفل أسود ونص كيلو زبادي، وراح أحط عليهم كاسين مي وأخفقهم على الكبة لي كمان ينخفقوا مليح. هون أنا طلعت الصينية من الفرن، مجهزة أنا بطاطس محمرة حمرتها وراح أصفها فوق اللحمة، آخد منها وصف فوق اللحمة حسب انتو ما بدكن يعني بطاطس بتحطوا. أنا بنحب البطاطس عليها كتيرة، أنا كترت شوي البطاطس. هون الصوص مجهزته أنا، كتيته فوقها، سقيته كلياتها، كتيته فوق البطاطس واللحمة بحيث انه تنغمر البطاطس لما حطها بالفرن ما تنشاف. وأنا أخدتها على الفرن وطالعتها هلأ، وكانت طعمتها كتير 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 طيبة، وريحتها حطيتها بالفرن ربع ساعة. هون أنا طابخة معها رز بشعيرية، يعني جنب واللي بحب ياكل فلفل أخضر، بصل، شو بيحب ياكل فجل بالشتوية، في كل الخضار هلأ بالشتوية. ولا تنسوا تحطوا لي like وتكبسوا على زر الجرس ويوصلكم كل شي جديد مني. والله هيك يا رب تكون طبخاتي تعجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.